قصتنا بتبدأ مع البنت الجميلة دي واللي اسمها ليميجين. ليميجين هي بنت في العشرينات بتسعى ان يبقى عندها وظيفة، وبتروح تمتحن في شهادة المهارات في منطقة سويهان. فبتطلع تتكلم مع الشخص ده اللي بيكون بيحاول يغريها انها تروح له علشان يحقق كل احلامها. هو بينجح في التأثير عليها وبتشوف الكارت بتاعه. فهنا بتكون امها تشونغ بتدعي ليها عشان تنجح في الاختبار، علشان درست لمدة 8 سنين وكانت بتفشل في كل مرة وحظها بيكون نحس جدا، ولو فشلت هتكمل لغاية ما تكبر. بس وهي بتدعي بتكسر وحظها بيكون نحس جدا. فانا بتكون داخله التقديم وبيكون في بنت مع نفس اسمها بس هي بتكون اكبر منها، وبتروح تشرح كل حاجه وعن اللي انجزته وانها كويسه وبتمارس الرياضه وعندها حيويه للعمل. بس وهي مروحه بتفشل في انهم يختاروها وبتبكي ومش عارفه تقول لامها ايه المره دي. فبتوصل امها بتزعق عشان ما قالتش ليها، بس بتتصدم لما بتعرف انها اتوظفت وبتستغرب علشان هي اكيد قصدها على البنت التانيه. وامها بتكون فرحانه وبتكون ما صدقت انها تنجح وتكون كويسه، وبتقول كل حاجه وحشه علشان لو كانت فشلت تاني كانت مش هتعرف تقول ده ليها. وبتقوم تبارك لها وهي فخوره بيها. وميجين بتكون مش عارفه تقول ليها انها اللي فشلت اصلا وبيحضنوها على طول. فبتدخل بتسمع ان امها بتعرف الكل انها اتوظفت بعد 7 سنين معاناه. بس ميجين بتشوف كارت الشخص اللي اداهولها وتاني يوم بتقرر انها تمشي وهي متخفيه، وده علشان تقابل الراجل ده. بس فجاه بتخبط في بطلنا وسيم ده واللي اسمه جوونغ، وبتتقابل معاه في المقهى. بس بتدخل تقابل تشوي ده اللي عايزاه يغير حياتها بس خايفه لا يكون ده نصب عليها. وبتكون شايفه ان من الصعب انها تاخد وظيفه حكوميه وعاوز ياخد منها الاوراق عشان يوظفها اصلا، وشايفه ان المال اللي طالبه عالي ومن الواضح انه نصاب وعايزاه يعمل لها خصم. فبيتضايق عليها وعلشان كده بتوقفه وناويه تدفع له اللي عايزاه. بس جيونغ بيكون متابعه وبيخبط فوق وبيقرر انه يعمل مكالمه من فونه وبيكلم صاحبه انه يراقب الهاتف وبيعرف صاحبه وبيمشي وبيكون فرحان جدا. فبيمشي وبيلاقي ان ده رقم مؤقت وبيقرر يروح يعطله وبيشوف اسمه ورقمه وبيعرف انه نصاب علشان كده بيهرب. وميجين بتتصدم وبتقرر تجري معاهم وعاوزه تمسك النصاب اللي كان ينصب عليها ده. وجيونغ بيجري وراه فتره كبيره علشان هو مدعي عام اصلا، وكمان ميجين بتروح وراه على طول. ولما بيفكر انه يهرب بيكون قدامه بيحاصروه عشان يرجع ليه مالها. وجيونغ وهي بيقعوا اساسا ومن هنا بينجح في يمسكه بالفعل. وصاحبه المحقق كون بيجي كمان وبيمسكه علشان هو نصاب ومسكه وبينصب. فميجين بتيجي وهي متعصبه وعايزه مالها منه وبتبكي جدا وبياخدوه. وجيونغ بيمشي وهي بتفضل مش عارفه ترجع البيت امتى علشان خدت المال من امها، وبيقرر يروح ليها علشان ياخد اقوالها. وبالفعل بيروح وبيشوف انها مش قادره تمشي وبيروح يهتم بيها علشان هتيجي معاه لقسم الشرطه وياخد اقوالها. وبالفعل بتلبس حذائه وبتروح معاه وبيديها كل حاجتها رغم انها حزينه جدا ومش عارفه ان الراجل ده كويس معاها كده. وبتفكر في انه ينصب عليها برضه وبيعرفها في انها لازم تكون مسؤول اكتر وعاوز يعرف قبلة النصاب ده فين. وبتتحرك تقول له وبيروح يوصلها لقسم الشرطه وشايف انها طبيعيه فازاي عرف يتنصب عليها كده وبيمشي على طول. فبتروح وبيكون النصاب بياكل وبيقول انه بينصب على الاشخاص اللي بيفشلوا، وبتكون عايز ترجع مالها وبتخاف عشان مش هيرجع على طول اصلا. ولما بتشوفه بياكل بتضايق عليه وبتروح تعرفه انه يرجع مالها علشان يسلمته دفتر شيكاتها برضه، وبكده ممكن تكون الجنة مش الضحيه وبتبكي. فبنروح لجونغ اللي بيروح البيت وبياكل التفاح الهديه من ميجين وبيشوف سيرتها الذاتيه اللي معاه واللي بتكون نسيتها معاه اصلا وبيتصدم من سنه ولادتها. فهنا ميجين بتكون واقفه في محطه الباص وحزينه وشايفه شركات كتيره في البلاد فازاي مش عارفه تلاقي عمل ليها. وفجاه في شخص بيرن عليها وعاوز حسابها وبيكون ناوي ينصب عليها كالمعتاد، بس بتعرف انها مفلسه خالص ومش معاها اي حاجه. ومن هنا جونغ بيرن عليها وبتعرف انه مدعي العام وبتفكر في انه مكالمه من مكالمات النصابين اللي بيرنوا عليها وبتبدا انها تشتم فيه وتهزقه علشان هو مين عشان يتصل بيها كده. هو بيكون مذهول منها اصلا وبتفضل تصرخ فيه وبتقفل في وشه وهو يعني بيكون على اخره. وبتقرر هنا حظره على طول فبتقرر تنزل عشان حسب باحراج من الناس. وجونغ بيستغرب من اسلوبها معاه وبيشوف معلوماتها كل شويه. فهنا ميجين بتنزل في المكان ده ومش عارفه تعمل ايه وبتشوف ان شكلها متبهدل على الاخر وبتقرر تمشي لوحدها شويه في مكان فاضي علشان تتخلص من الحزن ده. والقطه دي متابعاها فجونغ بيكون بيريح نفسه شويه ونايم وبيفتكر وقت تعيينه في المكان ده وانه خطر علشان قبل 20 سنه كان في حوادث اختفاء الستات الكبيره ومش عارفين اختفت فين الستات دي اصلا. فميجين بتكون ماشيه وهي حزينه والقطه دي بتفضل متابعاها اصلا ومستغربه انها مش خايفه منها وبتروح تقدم لها الطعام اللي معاها وشايفه ان مفيش مكان يروحوا فيه هما الاثنين وحزينه ان محدش افتكرها حتى وعايزاها تروح لشخص غني بدل ما تبقى في الشارع زيها كده. وبتقرر تشربها بنفسها فبتروح البيت وهي حزينه جدا وبابا بيستغرب منها علشان هي بتشتغل عمل اضافي وشايفين في انها بترك نفسها في العمل وعاوزه تعرف انها تقريبا ما دفعتش مال بضائع خاصه بالمتجر بتاعها. وبيكون اعلان الاحتيال الخاص بيها اتنشر على التلفزيون وبتروح تطفيه عشان اهلها ما يشوفوش
ده، وبتمثل قدامهم بس ما بتعرفها في انها جابت ليها لحمه مخصوص عشانها، وميجين شايفه ان الشخص زيها ما يستحقش ده اصلا، وبتروح عشان تنام على طول، وبتبان قدامهم انها تعبانه جدا. فميجين بتروح تغير ملابسها بشكلها التعبان ده، وبتروح تشوف انه ما سايبه لها ملابس مخصوص عشان تروح اول يوم عمل ليها، وبتروح تلومهم على ده علشان هم محتاجين المال، وبيستغربوا منها كتير وبتبكي، وامها بتكون مفكره في انها بتتكبر عليهم. بس ميجين بتروح تتخلص من الكتب دي كلها. فهنا جونغ بيفوق وبيكون بيفكر في ميجين وفي سيرتها الذاتيه اللي معاه بعد ما عملت البلوك، وبيقرا كل الكلام اللي كاتباه وعن معنى اسمها، وهي بتفضل تحرق في كتبها دي، وبتقول انها كانت هتستسلم كتير بس قررت تكمل وتدرس على امل انها تاخد وظيفه كويسه، وكان ده بيتعبها جدا، وعايز الشخص اللي بيقرا ده يعرف انها واجهت الفشل اكتر من نجاح، وبرغم كده ناويه تكمل في طريقها وتعليمها. بس في الوقت ده قررت استسلام وحرق كل حاجه علشان عملت كل حاجه في مقدرتها، وما كانتش بترتاح خالص، بس ما خدتش اي حاجه في المقابل، ومش عارفه اللي هي الوحيده اللي وصلت للحاله دي. وفجاه السما بتمطر عليها كمان وبتطفي النار، وده بيخليها تبكي تحت المطر عشان كل حاجه غريبه بتحصل معاها، وعايزه وظيفه حتى على الاقل. فانا جونغ بيشوف اسمها وبيركز فيها، فميجين بتمشي وهي بتشرب وسكرانه، وفجاه بتشوف القطه دي قدامها من تاني، وبتروح تتكلم معاها وشايفه في انها صعبانه عليها وبتشكرها على انها جنبها، وبتقرر انها تنزل في البئر ده، وبتنزل وراها وبتقول انها بتتمنى انها تختفي من غير ما حد يلاحظ او تكون بنت تانية احسن وخلاص. وبالفعل الوقت بيقف فجاه وبيرجع، فبيعدي اليوم مع ميجين اللي بتكون نايمه وتعبانه جدا ومش حاسه بجسمها اصلا وتعبانه جدا، بس انا بتقوم وبتطلع لاهلها اللي لسه لغايه دلوقتي مش شايفينها علشان دي مش ميجين اصلا، وبتكون حاسه انها مختلفه وحاسه بغرابه وجسمها كله بيوجعها. وفجاه بيشوفوها بيترعبوا منها، ولما بينادى عليها اللي بترد وبيترعبوا اكتر، وكل ده وميجين لسه مش عارفه ان شكلها اتغير اصلا. وبيكلموا الشرطه وما بتكون مش عارفه يمين ولا ابوها كمان، وبيبلغوا عليها، وميجين بتكون هتعرفهم اللي حصل امبارح، بس هما بيواجهوها بيهددوها انها تمشي من هنا، وعلشان كده بيخوفوها، وبتقوم تطلع تجري بره على طول وهي مرعوبه اصلا. وبتروح بتلاقي ان الكل شايف انها ست كبيره، والحقيقه ان ميجين بتكون اتحولت لست كبيره واسمها لمسان، وبتشوف نفسها وبتتصدم من تغييرها اصلا. بس هنا تشينغ وتشان بيمسكوها وشايفه في انها بنتهم، وبيفضلوا يتجادلوا كتير، وبيروحوا قسم الشرطه وبتقول كل حاجه، وانها اتولدت في عام 1996، وامها بتكون مصدومه خصوصا لما بتعرفها كتير عنهم. وتشان عاوز يعرف لو في مشكله مع عيلته، وبتوري للشرطه كل حاجه، وبتشرح انها لما صحت بقت عجوزه، وبيفكروا في انها اتجننت فازاي بقت كبيره كده فجاه. فبيعدي الوقت ومش عارفين يتكلموا معاها ازاي، ومش مصدقين انها كبرت في ليله. وتشونغ عايزه تشوف بصماتها ويعرف هويتها، بس بتهرب وبتجري من الشرطه، ومن هنا الوقت بيعدي وهي متخفيه، بس بتكون اتحولت اما الليل جه، وبتيجي تطلع بتلاقي نفسها رجعت تاني زي ما كانت، فبتروح البيت وبيعرفها باللي حصل. وتشونغ بتتدرب على الحمايه، وميجين بتفضل مش عارفه تفهمهم ازاي اصلا، وبتروح مش فاهمه ازاي اتحولت لست كبيره كده وازاي ده بيحصل لها، وبتقوم تبحث ومش عارفه ازاي تبقى كده، وبتفكر في انه ممكن يكون ده بسبب الشمس، ومش عايزه تموت عشان لسه في حاجات كتير عايزه تعملها وبتبكي. فبيعدي اليوم وبتقوم وهي طبيعيه، بس بتتحول على طول وبتصرخ، وبترفض ان ابوها يدخل، وبتقرر تروح لعياده البيطريه علشان عالجت القطه وعايزه تلاقيها عشان اكيد ده منها، وبتقرر القطه تحويلها للست المفقوده لمسان. فبنروح لمحاكمه الممثل المشهور كوون، وجونغ بيكون ضده في المحكمه طبعا، وبيطلع يعرض الصحافه، وبيكون مش بيعرف يجامل في عمله خالص، وحتى معجبين وون بيهاجموه بس بيكون ده مش مؤثر معاه خالص. فميجين اللي هي حاليا لمسان بتروح تتسحب عشان تلبس ملابس امها، وبتروح تجري منها وبترفض تدخلها، بس انا بتروح تتخانق معاها عشان تفوق اصلا، ولما بتخرجهم بره بتقفل الباب على طول، فبتبكي على اللي حصل لها اكن ده اللي ناقص في حياتها، وبتروح عشان تعالج نفسها، ومحدش بيصدقها خالص انها في العشرينات وصعب تكون زي ميجين. ومن هنا الليل بيجي وبترجع تاني، وبتروح حتى للشمان، واللي لما الليل بيجي بيخاف منها، وبتكون بتتحول ما بين الليل والنهار كل شويه ومش لاقي حل خالص، وبتبكي ومش عارفه ليه تبقى ست كبيره كده. وبتروح تتقلب باليافطه دي وبتشوف اعلان وظيفه، وبتقرر تروح تتحدى كل حاجه، فبتروح بالفعل وبتدخل لمقابله، وبتعمل حاجات مش مناسبه لسنها خالص، وبتخلي كل مزول منها وبيدوها الموافقه. فهنا جونغ قرر الانتقال لمنطقه سيوهان، وده على غير المعتاد، فريمسان بتتابع التقديم بتاعها وبتلاقي في انها اتقبلت، وبتفرح جدا وبتبكي علشان اخيرا اتوظفت، وبتفرح جدا. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.